السلام عليكم، كيف دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى كامل تكونوا بخير بصحه جيده. اليوم ان شاء الله غادي نشارك معكم الطاكوس بالعجينه ديال الخبز ديال الطاكوس. العجين الاسرار ديالها كاملين باش تجيكم ناجحه 100%. ونشارك معكم واحد الحشوه اللي بسيطه ولكن تجي في نفس الوقت بنينه بزاف. حتى الطريقه ديال التخزين ديال الخبز ديال الطاكوس كيفاش تقدروا تحتفظوا به بمجمد، بلا ما يملي تجبدو، بلا ما يخسر، بلا ما يوصلوا الماء، بلا حتى شي حاجه. تيبقى كيف ما هو، كيف ما خدمتي به النهار الاول. كملوا معايا الفيديو حتى الاخر. نبداو بالعجين اللي كنحتاجو ليه تقريبا شي 400 غرام ديال الدقيق، ولا على حسب الافراد اللي عندك نتي. معلقه كبيره ديال الملحه، 3 المعالق ديال الزيت النباتي، والماء اللي تيكون دافي. الزيت النباتي هذا هو السر الاول اللي تيخلي العجينه ديال الخبز ديال الطاكوس تيخليها تجي لينه، تجي رطبه، ما تتقطعش لك ملي تبغي تنيها، تتساعف معاك كيف ما بغيتي ديري لها ديري لها. هذا هو السر الاول اللي قلت لكم عليه. هو هاد 3 المعالق ديال الزيت النباتي. كيف ما شفتوا ضفت معلقه كبيره ديال الملحه، من بعدها الزيت النباتي، ومن بعد الماء. تنعجنوا عادي كيف ما تتعجنوا دائما، بطريقه سهله. السر الثاني اللي هو العجينه ديال الطاكوس. الاغلبيه تنشوف في البنات ديال اليوتيوب تيديروا العجينه ديال الطاكوس، تيديروا العجينه خاص تكون قاصحه. هي بالعكس، العجينه خاصها تكون شويه رطبه، ما تكونش قاصحه بزاف وما تكونش رطبه بزاف، تكون بين وبين. علاش؟ لان ملي تنبغيو نبداو نفردو في الخبز ديال الطاكوس، في العجينه. ملي تنبداو نفردوها، تنبسطوها على سطح العامل، تنحتاجو ليها الدقيق باش نبسطوها. ملي تنحتاجو لها الدقيق، هي اصلا تتكون قاصحه، تزيدي لها الدقيق عما تتقصح، وملي تحطيها فوق من النار تتزيد تقصح عاوتاني. هذاك الشيء علاش قلت لكم العجينه خاصها تجي رطبه، نخليو ليها القياس فين تشرب لينا حتى داك الدقيق اللي تنبسطوا به العجينه. وحاجه اخرى عاوتاني، الا بغيتيها تجيك عاوتاني ناجحه، خاصك تدلكيها مزيان تتولي تلعب معاك في ايدك. كيف ما تشوفوا راني درتها شويه مطلوقه، ما تكونش مطلوقه بزاف، واحد الدرجه راه ملي غادي ندلكها مزيان غادي تجمع ليا في ايدي، ما تبقاش بحال هكا تلصق. صافي، هذه هي العجينه كيف ما تشوفوا، تجي مطلوقه وتجي مدلوكه، راه باينه تجي مدلوكه مزيان. صافي، دابا غنزيد عليها الوجه ديالها، غنزيد واحد شويه ديال الزيت باش ما تسقروش ليا من الفوق. من بعد غنخليها ترتاح، ندير لها بلاستيك اللي دائم من الفوق ونخليها ترتاح. حتى هذا هو السر ديال العجينه ديال الخبز ديال الطاكوس، خليوها ترتاح واحد شويه. من بعد ما خليت العجينه ديالي رتاحت ليا واحد 5 دقائق، دزت بحال هكا، درت لها كويرات صغار، القد تيوقع على حسب المقله اللي عندك. من بعد ما كورنا العجينه غادي ندوزو مباشره نبداو نبسطو فيها. كيف ما قلت لكم على سطح العمل تنحتاجو الدقيق باش تبسط لنا مزيان. تنحتاجوه مزيان، زعما ما تخافوش منه، لان الا درتو العجينه مطلوقه ما تخافوش زعما تكثروا ولا تقلوا من الدقيق، ما تخافوش منه. صافي، دابا غنبسطها شويه بايديا، ومن بعد غادي نحتاج المدلك. صافي، غنبدا نسرح فيها حتى تبسط ليا مزيان، حتى تجي رقيقه ما كاملاش سنتي، تجي رقيقه بزاف. لان راكم عارفين الخبز ديال الطاكوس ما تيجيش غليظ، ما خصش تكون فيه البابه، ما خصوش يكون من فوق ما حتى شي حاجه، خص يكون رقيق، خاصها تجي رقيقه مزيان. غادي نبسطها مزيان، ومن بعد غادي ندوز مباشره نبدا نطيب فيها. طريقه الطياب ديالها مقله عاديه اللي ما تكونش تلصق لك. بالنسبه للنار خاصها تكون متوسطه، ما تكونش خفيفه بزاف، ما تكونش كيف ما قلت لكم مجهده بزاف، تكون متوسطه. صافي، تنبقى نحرك فيها مزيان حتى ما تحمر، ما حتى شي حاجه، غير تبان لي انها شدت في راسها شويه. صافي، تنقلبها على الجهه الاخرى ثاني، تنبقى نتحرك، ما تسقاوش من التحرك، تبقاو تحركوا فيها باش ما تحمرش ليكم، باش ما تقصعش. بحقاش دغيا تطيب، ما خاصهاش تقصح لينا فوق من البوطه. من بعد ما تنحيدوها من فوق البوطه، تنديروها في منديل تنديروها باش تحتفظ لنا على الحراره ديالها، باش يرجع فيها ديك السخونيه، باش العامه تزيد تطلق ما تقروش لينا.
من بعد ما ساليت الخبز ديالي كامل ديال الطاكوس كيف ما تتشوفوا جا رطب بزاف. نلعب به كيما بغيت نتنيه، بغيت ندير ليه كيما بغيت، ما تيتهرس ما تيتشقق ما حتى شي حاجه. كيف ما تتشوفوا تيجي رطب بزاف. كيف ما قلت لكم الا تبعتوا كاع النصائح اللي تنقول لكم، ما فهمتوا حتى ما زيدتوش الفيديو وتبعتوا كاع كلشي اللي تنقول لكم، غادي يخرج لكم بحال هكا. صدقوني الا زعما الا تبعتوا المراحل كاملين غادي يخرج لكم كيف ما تتبغيو. وان شاء الله غادي نشارك معكم حتى الحشوه كما قلت لكم في الاول ديال الفيديو، وحتى الطريقه ديال التخزين حتى هي ديالها. بالنسبه للحشوه اخترت انا نعمرها بهذا الشيء، وانتم اللي عندكم ديروا ماشي مشكل. هنايا درت عندي الكفته، شحرتها مع شويه ديال البصله وشويه الابزار وشويه الملحه، صافي هادشي اللي درت فيها. هنايا عندي قطعت مطيشه مربعات، قطعت واحد شويه ديال البصله، الخص حتى هو، غادي نزيد عليهم شويه ديال زيت الزيتون، شويه الملح شويه البزار. عندنا الهريسه اولا الحار، عندنا الفرomاج، النوع اللي بغيتو. انا استعملت موتزاريلا. وعندنا هاد الصلصه. بالنسبه للطريقه ديال الطريقه باش غادي نصاوب بها الطاكوس، هنايا درت اول حاجه درت لاصوص. هنا لاصوص باش خاص ضروري يكون في الطاكوس، ضروري يكون فيه شي لاصوص، يا اما مايونيز يا اما هاد لي صوص، يا اما الجيريان يا اما اندلسي يا اما هاد لاصوص هادي ما عرفتش مابقيتش عارفه على سميتها. تيجي زوينه. هي ضروري خاص يكون شي لاصوص في الخبز باش يطري لنا شويه الخبز. من بعد تندير فوق منها شويه الموتزاريلا، شويه الفرomاج حتى هو تيبقى على حسب اللي عندكم في الدار، اللي موجود عندكم، ولا على حسب اللي تفضلوا نتوما. علاش ندير الفرomاج لتحت؟ باش يلصق لينا الحشوه، تيلصقها مع الخبز ما تيخليهاش تبقى طيح. وتا هو تيعطي واحد المذاق زوين. صافي من بعد تنضيف فوق منه الكفته، شلاضه اللي درنا. من بعد عاوتاني تندير لاصوص، عاوتاني تندير الموتزاريلا الفرomاج باش يلصقنا كيف ما قلت لكم الخبز مع الحشوه. صافي وتنتنيو كيف ما تشوفوا مع تلاحظوا معايا ملي تنتني ما تستعذبنيش. الخبز ديالي ديال الطاكوس ما تيعذبنيش، ما تنخافوش ليه يتهرس ولا يتقطع ليا من شي بلاصه. كيف ما تشوفوا ما غادي يتقطع ما حتى شي حاجه، نخدم به كيما بغيت، ما غاديش يبرزطنا في الخدمه ديالي. غير هو ملي تتنيوها بحال هكا تحطوا الطاكوس على البلاصه اللي مثنيه باش يبقى شاده ليكم باش ما يتفكش، تحطوا على البلاصه اللي مثنيه. بالنسبه للطهي نسيت ما صورتو لكم، ما عرفتش كيفاش نسيت، ما فهمتش. المهم راه ساهل. انا هنايا هاد الطاكوس ما درتوش في البريصه لانني دايره المطيشه ملي تكون في الطاكوس وملي تديري في البريصه، المطيشه مع السخونيه تطلق الماء. دونك الا درتيه في البريصه مع السخونيه الفوق والتحت تيضغط عليه تطلق الماء بزاف، تيجي الطاكوس ميه بزاف. كنت جربتها وما صدقش ليا في البريصه. هذاك الشيء علاش هذا درتو انا غير في المقله، غير فوق المقله مع ما تضغطيش عليه هذاك الماء ما تخرجش الماء، هذاك المطيشه ما تخرجش الماء ديالها بزاف. هذاك الشيء علاش درتو غير في المقله. بالنسبه للمقله كيف ما حطيتو بحال هكا تحطيه على الجهات المثنيه، تحطيهم هما التحتانيين، تحطيها تخليها حتى تحمر شويه بلا زبده بلا زيت بلا حتى شي حاجه، ديريكت فوق المقله تحطها حتى تحمر شويه. ومن بعد تقلبيها الجهه الاخرى حتى هي تحمر شويه. صافي وحتى بحال هكا تيكون واجد وتيجي مقرمش، زعما تيجي زوين بزاف. غير بالمقله تيجيو زوين بزاف، ماشي ضروري انك تحتاجي البريصه. غير بالمقله تيجي هذاك الخبز ديالنا تيجي مقرمش، تيجي زوين بزاف. بالنسبه لطريقه التخزين تنحتاجو لهاد البلاستيكات هادو اللي تيكونوا تيتسدوا من الفوق بهذا الشكل هذا. تنديرو في قلب ديال البلاستيكه وتنديرو هاد السفافه ولا الباي اللي تنشربوا به العصير، تنسدوه كامل، تنخليوه غير من الفجوه اللي ندخلوا هذاك الباي. صافي تنبداو نخرجوا الماء منه، عفوا تنخرجوا الهواء منه، تنخرجوا حتى تلصق لينا الخبز مع البلاستيك، ما تنخليوش الهواء اللي كان يدخل وين يتكون لينا الثلج. صافي تنديرو في المجمد. وبحال هكا تنكون وصلنا للنهايه ديال الفيديو. نتمنى تعجبكم الوصفه وتعجبكم النصائح اللي عطيتها لكم، وإلا جربتوه ونجح معاكم شاركوني بالاراء ديالكم. انا متاكده انه غادي ينجح، غير هي
تتبعوا النصائح كيف ما قلتها لكم، تبعوا الفيديو من الاول حتى الاخر، ما تنقزوا حتى فقره، لان لا حيدتو غير نصيحه واحده ما غاديش تصدق معاكم. مهم شاركوا معايا الاراء ديالكم، لا بغيتو شي فيديوهات جداد، شي وصفات جداد، شاركوهم معايا في لي كومونتير. وما تنساوش اللي باقي ما اشتركش يضغط على زر الاشتراك، ويضغط على الجرس باش يبقى ديما يوصلكم الجديد ديالي. نخليكم على خير ان شاء الله، ونتلاقاو في فيديو اخر.